انا قلت لك ما اتصالح وياه. هو بكيفك ما تتصالح وياه، وجهك كله شعر كنه فروه مال دشبول. صدق كذب تتصالحون اخوان، انسوا الزعل عيب، كل من ذبيحة يجيب سووا لي تشريب. غنم لو هوش. هسه حتى لو لحم كنغر وين التشريب؟ خويا ابو جاسم انت ترضاها؟ هاك شوف وجهي، طقني راجلي خسف وجهي. هسه سمعت منك شنو هاي؟ شو مسوي بوجهه؟ صدق كذب. اي بالو انا منه غير اذب عليه السويتش مال لحيتي واقول له جيب لي جديدة. اقول لك انت جاي تصالحنا لو جاي تفوز بيه؟ لا اخوي، ترى يوسف اخونا وصاحبنا. هسه انت شنو اللي مضوجك؟ يعني مضوجك الراجدي؟ هي شنو جديدة عليك الراجديات؟ وبالمثل يقول الراجدي تعرفه احسن من كذاك ما تعرفه يا اخوي. زين انت حتى من تطيح بلاونزا الطبيب يكتب لك راجديات. ابو جاسم الظاهر التسوية التاريخية مأثره على عقلك وجاي تطبقها بروسنا. لا اخوي لا، انا من اريد اصالحكم من مبدا الاخوة والصداقة والعشرة، احنا اصدقاء من كنا زعاطيط، زين لو لا؟ بس هذول جماعة التسوية التاريخية ما تعرف سالفتهم يا اخوي، كل واحد يحكي شكل. اقول لك شنو التسوية التاريخية والله؟ صدق عود. اي والله. يعني ما تعرف التسوية التاريخية؟ وين عايش ولك انت ما تعرفها؟ انت تعرفها؟ لا والله هسه سمعت منك. انا سمعت يقولون هي وثيقة وبيها فقرات. لا بس لا انزلاق. ها سمعتهم يحجون بيها وانا اللي افتهمت. كانت تتهم والله هسه سمعت منك. حبيبي هاي التسوية التاريخية هي مصالحه بين الحكومة وبين هاي عرفت سمعت فيها، سمعت. شو سمعت؟ سمعت منك هسه والله. خويا هاي التسوية التاريخية يقولون بين الحكومة وبين البعثيين، وناس تقول ماكو صلح بين الحكومة والبعثيين، واكو ناس يقولون هاي التسوية التاريخية بين الحكومة وبين الارهابيين، بس يقولون ما يصير صلح بين الحكومة وبين الارهابيين. زين انتم التحالف الوطني انتم اللي سويتوا هاي التسوية التاريخية، مرة تقولون احنا مصافين عليها وماشية التسوية، ومرة ثانية يقولون لا احنا مختلفين على هاي التسوية، واحنا ضالين بين اللي يقولون. طبعا اكو شغله كلش مهمة بالتسويه التاريخية لحد الان ما حد مكتشفها. شنو هي؟ ايش مدري غير ما حد مكتشفها. زين هي هاي السالفة مو نفس المصالح الوطنية اللي سووها قبل؟ شنو الاختلاف عنها؟ لا اخويا لا، ذيك وين وهاي وين، اكو اختلاف واضح بس ما حد منتبه له. شنو الاختلاف؟ اقول لك ما حد منتبه له، ايش مدري؟ خويا ابو جاسم انا اقول هاي التسوية لو تصير فهي من مصلحة العراق. على الاقل نخلص من المشاكل. لا حبيبي ما فيها فايده العراق، هاي تضر البلد ما تنفعه، يعني تريد روح تحط ايدك بين الارهابي اللي قتل اهلك وناسك؟ شوف انت واحد شراني وما تحب التسامح، وانت واحد فاهي وتريد تقدم تنازلات. انا الفاهي؟ إيه. لحظة انتوا تتعاركون؟ إيه. توكلوا برا، توكلوا برا. انا عنك يا خلفان. ايه يردون تسويه، يردون تسويه. واقف خل اصورهم وانزلهم على الفيس. اي كثر لي بوكسات حتى تكثر اللايكات.